عليكم، احنا ما رايدين شيء عمي، والله رايدين بس تبليط الشارع والبلديه وممنونين ورحم الله والديهم. احنا متاذين، محلاتنا درجه اولى وشغل درجه اولى، شغلنا نظيف، نعلق الذبيحة بالقناره من تفوت انترست تراب. على شنو عمي؟ ما رايدين منهم شيء، هذا التبليط وصل هنا وما رايدين منهم شيء، بس يبلطونا هذا الشارع والبلديه وممنونين ورحم الله والديهم. ما عندنا شيء وياهم واحنا ما مقصرين، يجينا بالبلديه ننطيه خوش ومساعديهم. وعمي احنا شي يريدون احنا حاضرين، احنا وياهم، احنا رايدين تبليط ورايدين البلدية تكون يمنا قريبه. اول شيء البلدية ما تجي الا نخابر 3 ايام 4 ايام يجي في السوق. البوري انكسر هنا، احنا دفناه على حسابنا. شوف هذا الشارع، صور الشارع، قلنا له تبليط ماكو. يجي واحد مسؤول نقول له على التبليط دار وجهه ومش هسه نجيك، وما يجون. هاي بوقت الانتخابات جو بلطوا هذا الشارع، بلطوه وعافوه ومشوا. شوف هاي الميات والهذا، جابوا المجاري، اخويا سوي لنا بوري عمود ديش المجاري، هسه نجيكم، شغلوا مشى. جابوا المي، حفر هاي حفرها وعافى. احنا جبنا البارحة ب 35 الف قلابة رمل، شوف دفناها. هذا الرمل شوف هسه قدام عينك صوره، والسوق كله يشهد، هيجي السوق كله يشهد، صحيح يا ولد لو لا؟ هذا الشغل هذا، والبلديه ما عاد تجي، كل 3 ايام 4 ايام نخابر على ابو حسن، يا ابو حسن تعال شوف، يجونا والنوبه احنا نشيلها ونحطها بالكابسه ويمشي، ونوبات احنا نشيلها بالستوتات لو نلقاها بشارع بهذا، والعالم هم تشتكي علينا، وين نوديها؟ يطعونا مكان، يجزونا كابسه، يعني يحددون لنا هنا بلديه، والشارع ما مبلط. بوري حفروه، انا جبت قلابة من جيبي ب 40,000 حفرت سديت النقره، عافوك السيارات مال العالم توقع، شارع صار لنا سنين نقول لهم بلطوا، ما حد ما يبلطوا الشارع. والله إيه هذا وصل الشارع لهنا ولهنا، هذا شارع مطب، الحفرة حفره اهل المجاري او اهل المي والماء، هذا سواه ما سوى. اني ثلاث سيارات وقعت وشققت الكيس، انا سويتها انا جبت ب 40,000 سويتها لله.